لما احنا نجيب العيال كده نلعبوا من الساعه 10 ونص ما فيش مدرس، واولياء الامور هم اللي كانوا شغالين على السبوره امبارح. النهارده دلوقتي اهو الساعه 9 والساعه 8 ونص ما حدش دخل، وننزل للمديره برده ما فيش اي كلام، ويقولوا اصل المدرسه مش موجوده والاحتياطي مش موجود. نتكلم مع مين؟ مدرسه 23 يوليو بنات شبرا الخيمه. ادي التعقيد وادي الزباله واحنا داخلين في مسيحين الترابيزات بتاعه الفصل.